عندك اخوان اكبر؟ اي، احنا سبعه. ويكون هو انا الوحيد يعني لاهلي. هسه انت ما عندك اخوان وخوات؟ ابد، بعدنا صغير. بعدك صغير، ايش قد مواليدك انت؟ انا 99. 99، يعني جيل التسعينات انت. والله انا عمري ما اعرف، بس اذا تردين مواليدي يعني اصدمك بمواليدي. ايش قد مواليدك؟ مواليد 2007. كم علاقة حب حاليا بحياتك؟ هسه حاليا اللي بحياتي كلهن 4000 وحده. يعني اذا تقول حبيبتك القديمه؟ ما عندي حبيبه. كان احنا، انا مو طالب، بس كاكو طلاب يروحون، مو انه على مود الدوام والله. زين، انت تتمنى تطب جامعة؟ ليش؟ انا داخل جامعه. والله الحلم الاول اللي حققته انه محل مال ملابس فتحت. شنو تشتغل؟ انا مطعم. ايش قد تصرف باليوم؟ يعني تراوح المصرف مالي من الصبح لليل بال 500. باليوم تصرف 500 ألف؟ هذه الساعة اللي لبسها قدامك وهاي الكشخه كلها، تراك ما عندي اشتري.